السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا احنا حاليا وين؟ مقدير؟ اكواريوم. اكواريوم اللي بتركيا باسطنبول، وراح ناخذكم جولة بالاكواريوم هذا اللي هو الحوض مال الاسماك. اني وكاتيا وماما وبابا كذلك، فهسه راح اعرفكم على اهلي كذلك وراح اشوفكم الاكواريوم وان شاء الله راح يعجبكم، ابقوا وياي. هسه حاليا بدنا نشتري تذاكر. شنو عندنا؟ هاي تمشي شنو يمها؟ هسه من ياكلينها. بس كيف عليها بالضبط نشوف. شو؟ لا يا ابا، لا يطبن. شنو شلون جاي يطبن بالرمل؟ والله عيشه. هسه اشترينا التذاكر وراح ندخل، بس قبل ما ابدي بال vlog اتمنى من يمكم تتابعوني على الانستغرام مالتي، هذا هو الانستغرام مالتي، لان دائما انشر ستوريات وكل الاحداث اللي موجودة عندي. هذا الاكواريوم هو بمدينة اسمها مدينة فلوريا اكواريوم. ما هسه منا دخلنا، راح اصور لكم اياه كله من البداية للنهاية. هذا هنا جهاز يشرح لك على شنو هذا الحيوان، شنو النوع مالته. هاي كاتيا ما تريد تفتش بموبايلي. لا لا، راح اسوي مقلب بكاتيا. بعد شوي كاتيا جاي تحكي وياها، راح اسوي بيها مقلب. باو. هنا اكو اكيد فد شي كبير لان خالين عازل و سمك القرش. Страшный какой-то. Вон тоже, смотри, смотри. Он как птичка, короче. لا. А хвостище у него будет. شنو هاي بس جاي يجي. Он прямо летает по воде. طبعا من هنا شلون منظر احلى. أوه، والله حلوة هاي عايشات حلوة. Мам, он такой глубокий. Вот акула. هذا Видала? Вот эта вот рыба, вот эта рыба, она ростом с меня, короче, почти. Хватик еще. هذا ما ادري ايش يسمونه، مثل الافطار. ايش يسمونه هذا روان؟ يطلع بسبونج بوب. هاي عايشه بعضها جاي تتحرك. ما تتحرك. هاي كذلك هم من اسماك. شنو هذا؟ سرطان البحر، بس بقى كلش كبير. Его рука, вот отсюда смотри. Смотри. هاي هنا ما ادري شنو. هذا كان اسمه. اوه هذا الاخ. Вот смотри, он зубами вот так делает. هاي نجمة البحر. وهاي النباتات عايشة همنا كذلك. السلطان سليمان واختي روان على نفس الوزن والقافية. هاي الاسماك هنا منورة. بعد قريبين احنا حاليا من مطار اتاتورك، بعد الطيارة دا تنزل شوية شوية. بعد طيار جتي. الصوت. ليش الصوت؟ اكيد هن واحدة ولا اخذني همينه بعد. هاي هنا هذا الشخص يرسم رسمات كرتونيه للاشخاص، يعني شلون نقول كاريكاتير. بس راح نروح للبطريق، للتمساح، الباقي الاسماك. هاي هنا الاسماك. هاي هنا الاسماك. هي شنو هاي؟ Смотри, они рыбу убили. Они рыбу убили, гады. هاي عايشه، عايشه بين حياي، اذا تنام اذا تخفى Теперь я تنام. знаю, это рыба. ما عيب. Оф, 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 как красиво. هسه تاكلها. هسه جينا لهنا، هاي ثلج، بس شلون مخليه هيك بارد؟ يعني معقولة ما يموع؟ هذا الثلج بارد. شلون؟ ثلج بارد. Настоящий ледник они откололи и привезли. هسه هنا جينا القسم ال интересный، القسم الكلش حلو. راح العنونه، واحدة من متابعاتي. عنون، تعال، شنو اسمك؟ رقية، نورتيني حبيبتي. هاي هنا الاسماك. اوه، لا حلو. اوبا، هذيك كانت جاي تنتظر هناك. Чё там؟ هاي هنا شنو هاي؟ بابا رايح المدرسة؟ Сейчас сразу умрешь. هاي هنا عضة واحدة تعضك تموت. Это барракуда. سامة. لا كانت не трогай. كا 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 كا. هنا كان معود باخرة غرقانة، عود باخرة غرقانة. ليه؟ ما اصدق. И воняет тут точно так же, как в старом этом. عود غرقانة. هنا حلو، هاي اسماك من كل مكان. هاي السمك القرش، ها سنونه. كات، смотри. واحنا جاي ياكل منهم، ما مدري يرضع. ها ماما، جيتك. سنونه ايش كبرها؟ 100,000 سن عنده، 100,000 سن، سنونه واحد فوق الآخر. اوه، هاي هنا البطريق، شلون ضايج، واقف قصاص. هاي هنا الحية. Я про нее и говорю. طبعا بالمناسبة امي تموت على الحية. Мама. امي مش قد مبتعدة. Вообще не люблю. اي. Посмотри-ка. راح هنا، ايش قد حلو المنظر. اوه. Смотри, какие круглые рыбы, как мячики. Вон. Смотри. اوه، ضفدع هذا عايش؟ اي عايش. هذا سام تقريبا عندنا هذا كان. منورات التركيات، منورين. تماسيح ما شفت بس. ليه؟ هاي الاسماك الوحيدة اللي اعرفها واحبها، اسمها guppy. هاي صغيرونه، هاي خطيه ميته. باع الجام ايش قد السمك مالته. اعتقد جوا بعد تماسيح. الخروج راح نوصله ما اعرف، بس اتوقع راح يخلص. بس عجب تماسيح ماكو. ليش؟ ليش؟ وخر التو صاحبته. بعد السمك مال الجام كلش كبير. هسه خلصنا. باعت على البنية حلوة. كات يا ضاجت، كات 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 كات. غاروا غاروا غاروا. شوفوا كاتي، شوف وجهها شلون يصير من الضغار. Я сказала. هسه راح نتغدى هنا. انا ما راح اتغدى، راح ابقى اخذ بس صور. راح الطيارة هم كذلك دا تنزل. هسه هنا نزلنا على الساحل، مكان كلش حلو، بس راح اصور لكم اياه ب vlog ثاني. ولهاي اللحظة وصلنا لنهاية ال vlog، ولا تنسونا like. و subscribe، تفعيل زر الجرس. زر الجرس، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء اول باول. تحياتي لكم، bye bye. عليك الله عيد. لا ما عيده، bye bye.